النقابات الاخرى ماشي كلها طبعا، كيبقى شوية ديال المروه، الحمد لله. ان النقابات الاخرى، الاخوان، كيتفاهموا، كياخذوا الفلوس وتيبيعوا يشريوا وتيجيو عند العمال وكيدغنشوا عليهم، تيقولوا لهم شي كلام ماشي. الناس كيفهموا، تيمشيو في حالتهم، تيخليهم بوحدهم. حتى هما دابا سيروا شوفوا شحال عندهم. الوقت اللي كنت انا رئيس ديال الحكومة لغاو الاحتفال بفاتح ماي اكثر من مرة، داروا بناقص، حيت عارفين ريوسهم غادي يجيو ما تلا معاهم حتى شي واحد ولا العدد القليل ولا بعض الناس المأجورين. هذه هي المسألة الأولى، وهذه النقابة ديالكم ما كديرهاش. النقابة ديالكم الإخوان واخا تكونوا قلال، نقابة صادقة وصافية، نقابة نزيهة، نقابة يدها نظيفة، ما عمرها غتبيعكم، ما عمرها غتشريكم.